ها اجي بعد انت مين جاتك هذا التليفون مين جاتك هذا المواسق لا جاول الساكوشه جاول واش انت يا درك راك تقرا ولا درك انت ما نعرف واش راك تمثل ولا والوالده مريضه انت اللي تقرا خصك تخدم عليهم في الدار ولا انت اللي خصك تفلس ولا الفرخ انا خير اليوم عندهم صيام لا كورديناسيون لا خديك تمام اجاو نديرو الاربعه عليك راه ما يمكنش هادي راه ما يديرهاش حتى بنزيما واحد اللي يقول لا ما تخافش لا ما كانش الله يخليك هذه الهضره ما نعاودولهاش انا جينا هنا باش نترينيو عندنا برنامج خصنا نستديو فين نبدا التحقيق ها هو درنا تقدر والله كي راك داير ولا شاهد هي داك الشيء مود نهضر معايا عشان بسوني لتحت هو ما كانش توني الله يخليك راك تبارك الله كنت غادي في واحد الطريق مزيان وراك بطل علاش كان الله شوف حنايا نترينيو مزيان لا سيدي ماشي معقول هادشي انا راه عندنا وصايه الله يخليك اولي هاد السيمانات التوالى بعدا ما كنتش عاجبني تيرمون ما ديرش هاد الطرافاي دروسو ما عمرك ما دير لا سوبليس بحال هكا راه ديكونسي لي زاتيرمون قبض لي بوين دي بيي وتجبد مزيان ولا لا ريسبير سي مولاي ما عندكش لونطريمون تاعي يعني راه بسلاطوني ما تهضرش معايا حتى تكون توني راني انا جيت توني راه حتى السروال راه سوبليس بحال لا ما كان لا سوبليس ولا والو صافي سي مولاي واش هاد التفنيين راه سي با جوست الله لي زاتيرمون ما ديرش هكا دير لي زاتيرمون بوين دي بي يجبدوا عندك ولا ريسبيراسيون سترك خارج ما ديرش طرافاي دروسول الله يخليك راه هاد التفنيين ديالكم راه بان عليكم مرة أخرى راه هاد الحصة غادي نفوتهاش وهذاك الشيء اللي كديروا في الزناقي وجري عليا وما راه ما مزيان والو خصك تعطي معاه المدرب انت زعما راك عارف هو ما نعذرش لا كوب دي موند اسبريان كولومبي جا غير واحد 5 مينوت روطار باش يدخل يتريني بنكو وكان في بارماسي لو ميور ديك الساعه في الشامبيونات ايطالي كالشيو الله يخليكم هاد لا سيونس غادي ما كان حتى مشكل ولكن المره الجايه بغيناكم تجيوني بانضباط لا ديسيبلين ولا كونفيونس حتى السي كامل مزيان راني اتصلت بالدراري ديالنا قال لك راه عنده تبارك الله واحد لا كاليتي فيزيك اللي يمشي بها بعيد ولكن هذا صاحبنا انا النهار الاول راه كان مزيان جايني بالليل مازال باقي انا قبل اللياقه البدنيه تاعي اللياقه البدنيه باش برين بيتروا في ترينا ماشي قبل هذا تليفون ماشي ام بي 3 التليفون هذا وكانوا عندي شي خدمه لا حنا بغينا الانضباط وكامل ما بغيناش نغيب انا وياه هو جاي تريني انا وكنت غادي نمشي غير نقضي شي خدمه غادي نجي عارف انا راه عندي الدراري خصني واحد الوقيته خصني نقابلهم كانت عندنا الشامبيون ان شاء الله ريجيونال كروس كان عندنا شي دراري كاليفي ما كان والو نتوما راكم كنتو مزيانين وهاد الطريق اللي راكم غادي فيها نقولوا لك ما تسول غادي تحيدوا شوف لي التليفون ديالكم عندك التليفون هنا راه التليفون ديالك ساهله كي راه التليفون ديالك ما كان لا فيستير لا والو ساهله كي هذا ما بقى ما صافي التليفون سيتي ايوا راه يهضر معايا الناس ما كان لا شوف غادي لا بغيت تريني غادي تنضبط من نهضر معاك وفيه صراحه حيد عليها هادشي وديك ما رحناش حنا نديرو هنا ما رحناش
الشامبيون هذه المره. الشامبيون راه شفت بيان. هاد بين مره مصور. شفت هاد الدراري كاملين، هادو راه كانوا كنتو تربحوهم. تخمم سي المدرب تاعنا رانا معاك في الخط، ما عليناش. ما غاديش تخشمو كاع ما تخممش، ما غاديش تخشمو. هو المهم على كل حال. سيح ما تقلق. ايوا صافي حنا بغينا. انا غدا الصباح ابونار رانا غادي نولي نتريني كما كنت وان شاء الله. انا نجيبو على حساب صافي حساب. سي برومي. لا حتى الخدمه غادي نخليها من العصر للظهر. مزيانه. صافي صافي اوني داكور. صافي نتمنى لكم التوفيق. مرحبا. راني غادي نوجدكم واحد البروغرام دونترينمون. انت غادي دير غادي دير توني واحد الكلاصات. لا نسكلاس غادي دير السيتي، دير دومي سكوات في السيكون، دير كلشي الطرون، مازال باقي. دير واحد البيت سيركوي، وهذا والله يسهل الله يوفقك. يلاه سيدي سير. يلا ما فيها باس تفهم مرة أخرى ندير شنو خير؟ هانية سهرة الطوبيس دارنا الروطار مازال كاع ما جاو. واش ماشي قرايه كان. ديما انا قرايه حوايج تزيرت اش اللي تبدلوا. جابونا واحد الوسط تاع الفرونسي تعرفوا اليوميا نشوت معاه غير يجي داخل يقول لي برا لا يلاه انا ما قديتش. وقراو معنا عاود شي بنات كذا منا واحد الروينه فرات القرايه اللي خلات تسخرها. الوالده مسكينه راه عندي مريضه عيانه ما نحكيلكش تعرف ولا راه السبيطار طلبوا لنا شي 1.5 مليون الصاصبي ديال العمليه تضرب الله لي يشافيها. وانا راني غير نقرا وكان راني خدام برد كالحال. واه اش غادي دير اخويا عامل الوقت فيها خير اخويا محمد. يعني انا خدام مع واحد السيد، خدام تاع راسك مزيان مع واحد السيد زعما واش غادي نقول لك، ما نفضلوش عليك اخويا محمد. حتى هو صاحبي سميتو يحيى كوزا، ما نفضلوش عليك. صاحبي ولا فامي الروح بالروح ما نكذبش عليك. زعما الا تخدم محمد ولا غادي نقولها لك هي راه ريسك محمد. اش تخدموا؟ الريسك راه نخدشو تشوف فيها. وهذاك الطريق اخويا عامل نصحك انا عاود كيما انت اسمح لي انا قلت لا غير اسمح لي. انا قلت لك زعما غير الا بغيت تعاون الوالده ولا فهمتني، يعني ما ديك حتى شي خير. الفلوس ما يخطاوش، الوطن مهم واش هي متبوع من جهه حناش متبوع، الدوله تابعه. اسمح لي. لا انا كون كاين شي خدمه بعدا على حسب النيه يمن ماشي حرام كذا ماش نبقى ندوي على الوالده بالحرام. انا غير قلت لك اخويا محمد، انا يعني ما تزيرتش عليك قلت لك اودي خدم ولا انا غير قلت لك يعني الوالد لا خويا شوف عامر اخويا وهذا راه السر راني ما نعاودوش حتى لخويا محمد. الله يحفظك راني عارف تراك عشيري وراني فيك عارف الشيء اللي كاين وراني عارف عقليتك كي داير. عارف الشيء اللي كاين انت. انا كان شي حاجه نقول لك ولكن هذا الطريق ما تخرجنيش اخويا عامر اسمح لي. ايوا انا قرايتي يبقى عاود انا يشدوني ونسمح في الوالده تموت وهذا ما بقاش تفتش على راسك. المهم هذا هو اخويا عامر. انا الطبس غادي يكون راني فوت لك هو هذا عامر. يلا اتهلا نتشافوا. عليك الخارج هذا الطبس ليش؟ عفوا شو القراصة؟ عبد المؤمن واش